أهلا بكم. إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم معايا شخصين مرة قريبين من قلبي. أكثر ناس أتكلم معاهم عن مواضيع إلهام، ابتكار، حب النفس، body image، الجسم، مين تخنان مين نحفان، إيش ألبس، كيف شكلي. وكان كلامي مع كل واحدة فيهم لوحدها، وبعدين فجأة قررنا إنه لما نعمل حوار مشترك. في كل جلسة أجلسها مع نسيبة حافظ صاحبتي والديزاينر والكرياتيف الفنانة، وفي كل حوار أسويه مع حنان الشهري برضو صاحبتي، يوغا تيتشر، بس مو بس يوغا تيتشر، أستاذة روحية. نقول يا الله يا ريت هذا كان الكلام مسجل، نفسي بس أفتكر إيش قلنا. فقررنا إحنا الثلاثة إنه نعمل هذه الجلسة مع بعض، إنه نشارككم شوية من الأشياء اللي نقولها وراء الكواليس. الكل يمكن يفكر إنه حياة مثالية مرة واثقين من نفسنا، كل شيء 6/6. فقررنا نعمل جلسة نوريكم فيها إيش يصير وراء الكواليس. أهلا بكم. تبغون نبدأ with إيش يعني؟ أول شيء أحس إنه ليش تحسي مهم نسوي ذا الحوار؟ لأنه حاسة إنه كل أحد، يعني كل شخص أو كل بنت، وكمان I'm sure رجال برضو، بس الرجال ما حس يتكلموا في المواضيع دي as much، عندهم مشكلة في موضوع الوزن، الشكل، الوزن عادة، وشكلنا in our own body، بجسمنا. هل إحنا مبسوطين؟ أحس إنه أكيد 90% من الناس ما هي مبسوطة، كل واحد يقول بس أنا. بالضبط، تفكري إنه بس أنا، وتحسي نفسك إنه بس أنتي بس. it's like a global thing that's happening. مع social media. يعني أنا بكرة أشوف واحدة في إجازة، أو اليوم ممكن أشوف واحدة في إجازتها حاولت تضعف مرة كتير قبل الإجازة ولبست بيكيني وحطت صورتها، بس يعني عاملة فوتوشوب أو مرة جيعانة ومنكدة. من غير ما نبغى to compare، بس we end up comparing. يعني ما أعرف كيف نقارن. أيوة، يعني ما أعرف if this is something that you guys, but I'm sure. أنا بس بتكلم من ناحية سوشيال ميديا، أنا ما بتكلم حتى على مقارناتي بنفسي. إنه كنت أنحف أول، كيف أول قبل ما أحمل، بعد ما ولدت بكم شهر أنا ضعفت كم كيلو. أنا ما أعرف أصلا، ما بقيس وزني، فعمري لي فترة مرة طويلة ما بقيس وزني. ولا أنا ما أقيس. حنان تقيسي وزني؟ كنت، بس الميزان حقي خرب، فالحمد لله. هذا اتشال كليا. بس قلتي حاجة مرة أثرت فيها بالذات، يعني أكون مرة حقيقية معك نسيبة. أنتي ما شاء الله عندك ولدين، فما أعرف إذا أنا قلت لك الكلام ده، بس عندي الشجاعة الآن إني أقولها. أحيانا كنت أقول وأنتي صاحبتي، يعني حتى ما يكون قصدي أقارن، بس عقلي يوديني هناك. يعني نسيبة جايبة ولدين وجسمها قدي كده مرة حلو. هل أنا جسمي كده؟ الجسم لازم يكون يعني لازم أكون زي نسيبة. كيف جسمي مو زي نسيبة؟ وكنت أقارن. طب هي جايبة أولاد، أنا لسه ما جبت أولاد. فكيف كان لي، كيف يحق لي إنه أنا كده جسمي يكون مثلا مترهل ولا ما بعمل رياضة؟ فأحس نفسي أحيانا كنت بلا وعي أقارن نفسي حتى الناس اللي عزيزين مني، مو بس السوشيال ميديا. yeah to each other. يعني أنا مثلا عندي أخوات، أكيد كلنا يعني when you grow up مع أخواتك أنتي وندى، تحسي كده إنه مثلا تقولوا لبعض أنتي كنت بس. وكمان هي عشان أقرب الناس ليكي ممكن تقول لك أنتي تخنانة، أنتي ضعفانة. أنا وندى ما كان عندنا هذا الشيء. ما عمرنا كنا نعلق لبعض في ده، بس فجأة لما لقينا إنه بدأنا إحنا الاثنين نسوي رياضة، وكان في وقت زي هوس حق اللحف والرياضة، فكان في يعني أعظم مدحة ممكن تمدحك هي
انه مرة نحفتي. احلى مدحه طبعا انه هذا اعظم شيء واحلى شيء. والمشكله ايش؟ افتكر مره حضرت ارت كورس مع آسيا خشوقجي، وقالت ارت ثيرابي، علاج بالفن، قالت لا تقولوا لبعض رسمتك حلوه، لا تطالع في رسمه احد وتقول له حلو شغلك، لانه حتى انك تقول له حلو هذا حكم. فالشخص اللي ما قال له حلو حيحس انه يعني انا اقل. ايوه. والشخص اللي رسمته حلوه حينسى استمتاعه بيها وبس حيفكر في مقارنات، ايش التقييم ايوه حق فلان، وهو اهم من تجربتي الشخصيه ايش فلان قال عني. ففجاه بدات انتبه انه حتى لما نقول لبعض مره نحفانه، هذه مقارنه وهذا تقييم طبعا. ويعني هذا شوي. والمره الجايه لما ما حد يقول لي نحفانه ايش معناته؟ تخنانه 100% اوتوماتيك. او انه مثلا بس هو هذا شيء مع الصحبات احس برضو when you go and you always gather لازم احد يكون ضعفان. واحيانا تطلع مننا انه الكلمه ايوه طبعا تطلع مننا الكلمه انه لما ما يكون في كلام ينقال والله نحفتي، تطلع حتى ممكن بلا معنى وهي مو كلام حقيقي، بس عشان انه بعبي فراغ. او انت في بالك متضايقه انك انت ما نحفتي، فهذا اللي بتشوفيه في الناس. اي بروجكشن بالضبط. يعني طول الوقت بنعكس تجربتنا على شخص ثاني. والسؤال هو ايش الاثر علي جوا؟ فايش حسيت انا؟ خلينا نفكر ايش نحس احنا لما احد يقول لنا مره نحفتي. احساس كده والله كانه بستنى منهم هذا الفاليديشن، حتى لو انا حقيقي قل وزني او صغر مقاسي، انا كاني كنت ماني ملاحظه وما يعمل تشينج، ما يوزن غير لو احد قال لي. لاحظتوا ده؟ كاني صرت جاني الابروفل، جاني الموافقه انه انا حلوه، انه انا مقبوله. انا انجزت شيء عظيم الان عشان نزلت كم كيلو ولا. ايوه بالذات انا احس كمعلمه يوغا دائما بلبس يعني اوكي نلبس لاجينجز ولا، فاول شيء تشوفيه هو انا مره ايوه هذا الشيء مره، وكانه انا ما لي الاحقيه انه I gain a couple of pounds مثلا قبل bloating، اذا بطني بس كده منفوخه من اكل او شيء، اول كلمه تنقال لي حملتي. فهذه كانت دائما انه لا بس نفخه في بطني. فصرت دبل سيلف كونشس، يعني صرت مره اشيل هم. واحيانا يعني ما بقول انه كنت اجوع نفسي، بس قبل كلاسات معينه كنت احس نفسي ما ابغى اكل اكله معينه احبها بس عشان ما بطني تكون منفوخه للكلاس. اوه ماي جاد. يعني كانه ايش كنا بنقول قبل ما نبدا نصور؟ كانه we're on display على صحن فاكهه طول الوقت، يعني سواء في سوشيال ميديا او في جامعات او في يوغا كلاس وانت لابسه لبس اليوغا كاننا. وقديش ياثر في مودك تحسي؟ ينكد عليك يعني انت او يرفعك في السماء. ايوه او العكس، يو يعني اب اند داون. اكزاكتلي. فتحسي يعني على قد ما تشتغلي على نفسك على قد ما الموضوع مره حساس جدا ومره صعب، وفي constantly كل احد يبغى يكون and look a certain way. ليش؟ متى بدأ معاكي؟ احس من probably بعد يعني ثانوي، أولى ثانوي، ثالث متوسط. إيش أول كده تعليق تتذكري وأثر معك؟ أظن أحد قريب من بعيد. إيه طبعا I think it's mostly like really close family and it's like I was always into sports as well, gymnastics ومدري إيه. وبعدين رحت boarding school، تخنت شوية. كنا بنعلق عليك اليوم على الجymnastics. أيوه فنانة. كانوا مرة ملهم إنه تقدر تسوي كارتويل. الحمد لله لين دحين I got it. طيب فهل إحساسك إنه كنت بتسوي رياضة كان بيديكي ثقة بالنفس؟ تعرفي إنه doing class أنا عارفة إنه أنا مثلا ممكن ما أكون بالضبط الأيديال ويت اللي أنا، وبعدين موضوع الأيديال ويت اللي أنا أصلا ما أعرفه لأني أنا أصلا ما بقيس وزني، بس حاطة في مخي إنه في أيديال ويت، في بنطلون واسع، في بنطلون أضيق، ففي بنطلونات هي اللي أعرف إذا أنا في الأيديال ويت حقي. برضو بلاقي يعني على قد ما تحاولي إنك تشيلي أشياء ممكن تنكد عليك زي الميزان، ألاقي شيء تاني، بنطلون الجينز. بس عملت كلاس الجمباز ده عشان
أشيل من بالي موضوع الوزن والشكل وبس، والمثالية هذه. أيوة، وبس إنه أنا لسه أبغى أرجع إنه أنا لسه أقدر أعمل شيء، تقدر تتحركي. أيوة، to appreciate إنه جسمي لسه بيديني هذا الشيء من غير ما أكون ضعيفة مرة مثالية بالضبط أو مشدودة. exactly. بس أبغى أقول شيء على الوزن. كان عندي دائما فكرة في بالي إنه إيش الوزن اللي أبغى أوصل له أو إيش أحسن وزن كنت فيه. وبعدين كان at some point، وحكيت دي القصة قبل كده، كان عندي health coach ريان كركدان، دكتور ريان كركدان. فأفتكر مرة كنت بقول له إنه أنا دحين مرة ماني مبسوطة ومتضايقة من شكل جسمي. قام قال لي هل في وقت من الأوقات كنتي مرة مبسوطة بجسمك وكنتي مرة راضية عن نفسك؟ قلت له راضية عن شكلك. قلت له، قال لي طلع صورة حقت هذاك الوقت. فطلعت صورة، يعني مرة كان واضح بالنسبة لي السنة الفلانية، الصيف الفلاني اللي كنت أجري فيه كل يوم. المهم طلعت الصورة، قال لي طلي في الصورة. طلعت في الصورة، قال لي كيف كان إحساسك وقتها؟ كيف؟ قلت له زي دحين بالضبط. ومرة تفجعت. وفي ذاك الوقت عملت شوية ريسيرش، بحثت شوية ولقيت في شيء اسمه كونسبت اسمه real weight. real weight، الوزن، وزنك الحقيقي هو الوزن اللي انت حتكوني فيه لما تكوني بتاكلي وتتحركي بشكل متزن. يعني نوع الرياضة أو الحركة أو اليوغا أو اللايف ستايل، يعني أسلوب الحياة اللي أنت مريح بالنسبة لك، والأكل اللي أنت تحسي نفسك فيه متوازنة، لا تخبيص ولا تجويع، هداك الوزن هو وزنك الحقيقي. أي شيء تاني أقل منه هذا شيء بتسويه بمجهود وتعب ونشاط وضغط على النفس ممكن، بس ما هو وزنك الحقيقي. مرة أتذكر هذا الشيء لما قلت لي هو and it stayed with me and it really helped me. بس النقطة هذه اللي الضغط على النفس، كأنه لازم لو إحنا ما إحنا ضاغطين على نفسنا وما بنعمل شيء عشان نقلل من أكلنا ونقلل البورشنز، يعني حاسة نفسي دائما في دوامة إنه طيب أوكي أنا لازم my calorie intake should be الكالوريز لازم أكلها في اليوم، لازم نحسب. حاسة إنه الموضوع ما هو طبيعي. الموضوع يعني حتى لما أكون جيعانة كأنه ممتاز حنان أنت جيعانة ما أكلت كثير اليوم. ليه العقاب هذا؟ ليه أنا بأجلد نفسي؟ ليش أنا قبل ما وأنا في سفر، يعني أنا مسافرة قاعدة على طاولة مع زوجي نبغى ناكل، لما يجي بس سبت العيش لما ينزل التوتر اللي يجيني اللي لا وهذا كأنه هذا الشيء طبيعي، إنه لا لازم نحرم نفسنا من العيش. الحرمان كويس صار، إذا أنت بتاكلي الناس حتطل فيكي إنه تحتاكلي ده. أوكي تاكلي باستا وبيتزا. أوكي أكل باستا وبيتزا يعني every once in a while إيش فيها؟ وبالانس. بس هذه كلمة حنان اللي قالتها دوبا، إنه فجأة يجيك إحساس كويس إنه أنا حرمت نفسي، شاطرة، فيصير ارتباط شرطي. أيوة positive association، إنه إحساس الجوع هو إحساس كويس. تتذكري مرة ندى قالت مرة غيرت منكم إنكم جيعانين، إنه إحساسكم جيعانين وبطنكم فاضية. بعدين فجأة كده فكرت شوية إنه بعدين قالت عشان حنروح على المطعم وحتستمتعوا بالأكل، بس أنا رن معايا في شيء تاني، إنه إحساس الجوع كأنه هو الإحساس الأيديل أو صار إحساس المثالي. متى صار الجوع هو الشيء المثالي؟ ممكن تحكينا شوية عن، لا أبغى أقول شيء ما قلت لك هو دحين حقول لك هو أن كامل. حنان بعتت لي صورة لنفسها وهي بلبس رياضة، يعني بلبس اليوغا، فبعتت لي الصورة، فجيت أبغى أكتب لها إنه مرة عجبني لبسك، كانت لابسة بنطلون في قمر بأشكال مختلفة. هذا البنطلون. فأبغى أقول لها مرة حلو بنطلونك ومرة حلو شكلك في الصورة. أنا دحين بالنسبة لي إنه حنان دوبا صورت هذه الصورة لهذه الدرجة. واو اللي إحنا نشوفه مختلف عن الناس. حذري ليه حنان بعتت لي الصورة؟ عشان بتقول لي قديش كانت مرة نحيفة في وقت تاني، وأنا بالنسبة لي كان هذا شكل حنان دحين. يعني لو وريتيني هذه الصورة قلتي لي هل هذه الصورة اتخذت اليوم ولا قبل سنة، كنت حقول لك اتخذت اليوم. قولي لي أنت إيش كان في بالك لما بعتي الصورة؟ كنت ببعت إنه كأنه أبغى أدور على ماني لاقي validation بالعربي، إنه تأكيد إنه ترى حنان. أيوة أنا شايفة الفرق،
بس ما هو مره ذاك الشيء، ابغى احد كذا يقول لي. وايش رايك في اللي دوبي قلته؟ فيعني شيء حقيقي اللي احنا بنشوف نفسنا فيه في المرايه لما اطول في نفسي يعتمد على اليوم، ويعتمد فين، فانا في الشهر، وانا كنت محوطه نفسي مع مين، وايش كنت باكل، وايش كنت بتفرج في مليون شيء، وعلى اي سوشيال ميديا بلاتفورم، على اي سوشيال ميديا بلاتفورم. وحقيقي مره بحوط نفسي مع مين، لانه احتاج هذا الفاليديشن، واعرف انه الفاليديشن هذا لازم يطلع مني. بس بصراحه يعني الناس المقربين مني، انتي، نسيبه، ندى، اللي ابعث لهم وابغى احد ياكد معايا. ما كملتي جملتك، كنت بتقولي لما اطول في المرايه لما كنت على حسب انا كيف بشوف او احساسي جوا احكم على نفسي من برا. فيعني في ايام اصحى اقول اوكي ايوه ترى اقدر اروح البحر، وفي ايام اقول لا، بعاقب نفسي، لا اليوم انت ما تستاهلي تروحي البحر، ما تستاهلي تروحي البحر. ويعني اشياء تانية مثلا لما اروح كلاسات رياضه، انا اكتشفت شيء مره كبير، انا ما بطلت اروح الجيم. look I know، لانه I know كثير ناس حيقولوا والله يا شيخ هذه قاعده تتكلم قاعده تتفلسف. الحقيقه انه ما يفرق. هذا احساس حقيقي لما ادخل الجيم. ايوه اقارن نفسي بغيري، اطول في المرايه طول الوقت بقول هل الناس بيقولوا يا الله هذه معلمه يوغا كده شكلها دائما عندي هذا البريشر انه ايش الناس بيقولوا علي. والله حنان بالذات in the yoga community، في مجتمع اليوغا كل الاغلب، ما بقول الاغلب، جدا نحيفين. هذا مرة حقيقي، جدا نحيفين واشكالهم مرنين، ويعني بطنهم كيف مرة مشدودة طول الوقت. يعني انا بالنسبة لي شكلهم جيعانين طول الوقت. يعني او يمكن هذه طبيعة جسمهم. ايوه. بس مرة حلو النقطة اللي دوبك قلتيها، انه الناس ممكن تقول انتوا قاعدين تتكلموا هذا وانتوا كلكم اوزانكم كده ومقاسكم كلكم مثلا ميديوم او سمول. ما لها دخل بالوزن وما لها دخل بالمقاس. لا. هو احساس داخلي. لما كنت بتقولي لما اطول في المراية، هذا ديسمورفيا، انه تطولي في المراية تحسي نفسك برميل، تحسي نفسك فيل. ايوه. ويعني ممكن تقيم الناس التانيين على حقيقتهم. يعني ممكن لو شفتي جسمي أنا تقولي لي تقييم حقيقي علي. لكن لو تشوفي نفسك في المراية إيش تحسي؟ تقييم تاني مختلف تماما. صح. ممكن تقولي لنا كيف كانت حياتك لما كنتي وقت ديك الصورة اللي بالنسبة لك كان جسمك مثالي؟ كنت مرة تعبانة. إيش كنت بتسوي؟ كنت آكل supposedly هي كانت وجبات 5 وجبات في اليوم، بس كانت وجبات على صحن جدا صغير وبدون مبالغة. يعني أول شيء ما كنت آكل عيش. هذا العيش ما يعني أنا لمدة سنة ما أكلت أي نوع من أنواع البريد، الخبز. كنت أخذ المعيار زي الكب السبونز، half cup of brown rice، وأوزن أكلي. كان عندي ميزان في المطبخ أوزن الأكل. فكنت كمية الوقت اللي أنا بحضر وبأوزن، ويعني كان حقيقي شيء مرة متعب، so stressful. ولما طبعا ما كنت أروح مطاعم، وكان مودي I was very irritable، سهل الانفعال، استفزازك أو. وطبعا أحس لما الناس بتاكل حولي إنه كانوا بيعاقبوني، إنه أنتوا حتاكلوا ده الأكل، طب أنتوا عارفين أنا إيش قاعد. بالذات مع زوجي هيثم. يعني هيثم at one point في الإجازة، يعني هو سوري، كنا نطلع على فرنسا نزور أهله، وأمه تعمل ألذ أكل. كنت أدخل حمام أبكي، بس ما أقول ولا أحد. أبكي، أخرج، أعمل نفسي have it all under control. أنا ما وصلت لمرحلة إنه في بنات يعني ما كنت آكل وأعمل أشياء يعني أستفرغ وشيء زي لا، كنت آكل، بس آكل بمرة ملعقتين وأحس كده، لأنه عندي فود بلان، والفود بلان أعرف لو ما مشيت عليه الوزن حيرجع، ما أبغى الوزن يرجع. ومين خايفة يحاسبك في جدة؟ المدرب طبعا. بعد الشغل ده كله تخنتي، ايش سويتي؟ يعني لدرجه انا authority figure بالنسبه لك، كانه يعني شخصيه مهيمنه زي الاب او الام بالنسبه لك، او الاستاذ. طبعا. وكمان المجرن ترضيه. ايوه، المجرن حق الفات هذا، يعني ما يقيسوا الفات كيف الدهون في رقبتي، في ايدي، في مناطق في بطني، في فخذي. لما كل اسبوع كنت اقيس وينزل هذا المعيار، ينزل، اقول كنت شاب ايوه، بس كنت ادخل دوامه انه لا تاكلي اكثر، اعمل رياضه 2 مرات في اليوم، 4 مرات في الاسبوع. ما اعرف انا ايش كنت بتمرن لايش، كنت جائزه ايش بدور. وحتى في ده كله ما كان عاجبني شكلي. حتى لما نحفت ما كان عاجبني شكلي، كنت لسه في خودي كبيره. كنت تحسي نفسك لازم تنحفي زياده طبعا بعد هذا كله، لازم اوصل اللي كان بتقول عليه نسيبه، الايديال ويت.
الايديال ويت اللي هو مين ال 55. يحدد؟ مين الوزن المثالي؟ ما اعرف. مين يحدد؟ الفاشن اندستري. الفاشن اندستري الناس طبعا انت طولك كده. المشكله الثانيه انه كل احد يقول لك مره شكلك حلو، مره ضعفانه، مره you feel really good but do you really feel good؟ ما أنا عندي سؤال، مين يحدد ايش الوزن المثالي؟ الناس. كيف؟ بالكومبلمنتس، بتفكيرها، بالبروجكشن حقها. وانتي القرار عندك اذا انتي تخلي الناس يخلوك تحسي انه انتي فظيعه ورهيبه بما انه هم قرروا يدوك الكومبلمنت. بس ما احس انه كيفك بصراحه. It's so insidious كده، مرة يدخل يتغلغل ما تنتبهي له، لأنه يبغاله. أتذكر شفت بريني براون تقول لك إنه أحد شاف الدوكيومنتري حقه على نتفليكس، إنه أيوة لا اللي هي الستاند اب اللي عملته، أيوة. إنه كيف زوجها هي على طول حست وهي في الموية أيوة. إنه هي شكلها، وتقول لك إنه هي اشتغلت كمية شغل على جسمها وعلى شكلها إنه ما يفرق معاها إذا هي تخينة أو ضعيفة أو يعني she's so confident in her own skin. وعلى طول أول insecurity لما ما رد عليها هذا اللي جاء على بالها، جاء على بالها إنه هي إنه هي تخنت أو ما هي حلوة أو شكلها ما هو صح. أيوه صح. أيوه. فحتى لو هو ما هو في بالها، حتى بريني براون اللي مشتغلة على نفسها، أيوه. بقول لك ما هو في بالها وما هو في عالمها، في أول لحظة لما دار وشه أو ما كان سامعها لسبب كان هو عنده، على طول جاء على بالها ده الشيء insecurity على شكلها. أكيد جسمي، أكيد شكلي، أكيد أنا فيها عيب. بس ترى زي ما قلتي يعني شوية خداع يبدأ إنه أنا بصير healthy. طيب I'm being healthy، أنا بالعكس أنا هذا مرة healthy، أحب نفسي healthy، فأدخل هذا الهيلثي بدل فجأة بقلل أكل الحين أنا نقول نحفت كيلوين والناس شافت والله بدأت الناس الحين تقول لي أنا حلوة وشكلي حلو وشك ضعفان وطالعة، تدريجيا كمان كيلو 3 فجأة تدخلش فيه وانت ما انت حاسة دوامة. بعدين بعمل ريسيرش على الموضوع، يعني انتم مستوعبين انه 97% يعني almost 100% من women عندهم هوس الجسم. I was so interested to know. 97 يعني basically كل نساء العالم كلنا عندنا هذه الإشكالية. يا الله. ولسه الفاشن، أنا ما أبغى ألوم، أنا بس بقول من الفاشن اندستري، المجال الموضة عامة، لما يلبسوا البنات اللي إحنا نشوفهم عارضات الزياء يعني هم جدا نحاف، لسه بينقال لهم لازم ينحفوا زيادة طبعا. إذا هدول لازم ينحفوا زيادة. طب أنا قلت لك إذا لما كنت في المحل أمس بشتري هذا قلت لها أنا ميديم، قالت لي أكيد ميديم. قلت لها أنا سمول ولا ميديم؟ قلت لها أكيد ميديم. لا مو أكيد ميديم، طب ممكن تلبس سمول أو ميديم على حسب بس كلمة أكيد هذه طبعا يعني خليتي اشتريتي الشيء خلاص طلعت قعدت واقفة بقول أوكي خلاص هو أنا ميديم. طب إيش معناها إن أنا ميديم؟ إيش معناه أنا فين حطيت؟ اشتريته ميديم لأنك رهيبة اشتريته والله العظيم. طلعت قلت لها طلعت إنه أنا ميديم. هو أصلا مو غلط إنها تكون ميديم ولا مو ميديم، بس السؤال إنه حنان بتسأل وقيدة الست أوريدي قيمت. أكيد بالعباية ويعني كان في جوابها حاضر، يعني كان ممكن تقول لها أشوف لو ما هو حاضر في بالها، بس أنا ما ألوم دي الست لأنه هي هذا اللي في بالها عن نفسها وعن جسمها. أنا كيف جسمي ومقارنتي بأختي أو مقارنتي بصحبتي أو مقارنتي ب the next person on social media. ندى كانت بتحكينا على الكتاب اللي ندى أختي كانت بتحكينا على الكتاب اللي قرأتيه أنت كمان، Notes on a Nervous Planet، خرافي حق مات هيغ. أيوة. فكانت بتقول إنه لما فتحت سوشيال ميديا واحدة من التمارين صحي معايا إذا في شيء غلط، فكانت بتقول إنه تقولي إيش المشاعر اللي جاتك بعد ما فتحتي سوشيال ميديا. فمقارنة بالغير، إحساس إني أنا أقل، إحساس بالنقص، فجأة بدأت تنتبه إيش المشاعر اللي جاتها أول ما فتحت سوشيال ميديا، وقالت مرة توترت وقفلت. بيصير بس ما ننتبه، ومشاعرنا زي كأنها بندلم رايح جاي بالصور اللي بنشوفها. يمكن ما حد قلك، بس إنك تشوفي هذا مرة كتير فجأة أوتوماتيكلي حتعتبري إنه هذا هو العادي، بس هذا ما هو العادي، هذا نتيجة شغل مرة كتير ويمكن أسلوب حياة يمكن أنا ما أبغى أعيشه. أيوه
أنا أختي خرجت recently and it's so interesting because even the convos I have with her خرجت و she's not going back again من social media. أيوه. and it's so interesting because sometimes I tell her ما شفتي على انستا، طب ما شفتي كده assuming إنه ما شفتي، طيب هل سببها كان شيء كده؟ أيوه. mainly بيسمم أفكارنا. it's not the weight thing or anything, it's just mainly not being present and being عايشة في عالم عايشة أو مثلا تشوفي شيء هذا الإحساس أنت تكوني في لحظة وتفتحي وفجأة أنت في لحظة تانية في محل تاني في بلد تاني في بيت تاني يعني إنه تغير إحساسك بالضبط. طب أنا ما أبغى هذا الشيء. يعني زمان كانوا يا يفتحوا التلفزيون at some part of the day يا يفتحوا newspaper at some part of the day يعرفوا في العالم الثاني إيش بيحصل أو حتى in the town. لكن أنا ما أعرف إيش جاري بيعمل الآن أو إيش واحدة في لوس أنجلس بتعمل الآن. وكنت ممكن تحسي بالمقارنة في المدرسة مثلا، في الجامعة، في الخرجة، لكن دحين إحساس المقارنة في أي وقت، أي لحظة، طول اليوم بالضبط 24 ساعة. it takes discipline إنك أنت تقولي هفتح سوشيال ميديا من الوقت ده للوقت ده. it takes a lot of discipline إنه أنا أقفل في الويكند، وإنه أنت تاخدي every once in a while social media detox. بصراحة it takes discipline. الانكونشس السكرولينج انك كده بس بتعملي على انستغرام بدون وعي، فمخك يعني برمج كده بيشفط وبيتخزن somewhere كده في عقلك. هذا الصح، هذا الايديل. ويعني بطول في نفسي بقول ترى حنان احيانا والله لما اطلع من التليفون اقول واو انه اوكي انا هنا انا هنا، انا ماني هناك وام فاين، ام مور ذان فاين. ترى والله العظيم مو ناقصني ولا شيء. ليش حاسه بألم؟ لانك بدوبك قلتي بيوديني على اماكن تانية، بيخليني اشعر باشياء تانية حقيقي انا ما بشعرها وما المفروض تشعريها. ما المفروض اشعرها. نحن ما المفروض نكون exposed لقد كده. it's over exposure على ناس ما اعرفها، على اشياء ما لسه يعني it's too fast. يمكن واحد من الاشياء اللي ممكن نسويها انه to unfollow accounts مرة كتير. أيوة يعني هذا مرة ساعدني إنه قللت الأكاونت وfollow accounts اللي على نفس الويف حقي. جميلة إيش اسمها؟ جميل رائع. كيف تقول لك إنه بيبعتوا لها فاشن ديزاينرز ملابس، يعني إنه في certain dresses. طب هذا هو المقاس، بس المقاس مرة بيكون صغير عليها. وهي تقول لك هي أصلا ما هي she's not، لا هي تخينة ولا هي ضعيفة، she's actually very tall. بس إنه المقاسات كيف بيصمموا وكيف بيعملوا المقاسات بيضايقها. الايديل هو size 0. ايوه طبعا مقاسك size 0. كمان على حكايه الستريتش ماركس، كيف الفوتوشوب يعني انا هذه من اكبر الاشياء. لما كنت اعمل سم شوتس بيحطوني في مجله وكذا، بقول انه حنعمل لك، طب انا في ايدي في ستريتش ماركس هنا شويه صراحه حقيقي ما لاحظتهم. خلوني الاحظهم. الاكاونت اللي على انستغرام I think her name is سارة something. قلبت كل الناس صارت تبعت لها صور their stretch marks women، وقلبت كل stretch marks line into glitter lines, and then she just became huge. She does this for like so many things. People relate. أيوة people relate to it. But so she started doing like bigger, like Emirates Airlines, she buildings, things like that, but it started off with the stretch marks. أنا أحس إنه we need role models. طيب يعني if things were to change we need role models. مثلا جميلة is one of those role models. انتوا الاثنين لما تتكلموا عن body image on social media، لما انتي قلتي قررت اتقبل جسمي واريح بطني مو طول الوقت اقعد شادة. I think we need role models. يعني انتبهت لنفسي في شيء، انه انا كان عندي احساس تأنيب ضمير لوقت مرة طويل، انه انا ليش ما احب اسوي كارديو. كأنه في صوت يقول لي انه انت ضعيفة او كسلانة. اقدر وسويت قبل كده، بس دحين جسمي بيقول لي لا. وندى امس كانت بتقول لي اختي انه ترى الجسم دائما يقول لنا ابغى اسوي هذا الشيء او ما ابغى اسوي هذا الشيء. المهم فحسبت نفسي، لقيت الفورمولا المثاليه حقتي. حنتكلم كل واحد ايش الفورمولا حقته اليوم، بس كان عندي برضو تأنيب ضمير بصوت واطي كده انه بس ما بتسوي كارديو.
واحدة كده لازم كف كده صغير طبعا. صغير إلين ما هذا سبب انه في اشياء تانية ما بتحصل او أيوه. الايديل ايوه الجسم اللي انت تبغيه عشان انت ما بتسوي كارديو. بالضبط، انه فانه ما بسوي تمارين سريعه. فإلين حذروا ايش فك هذا. قرأت مقابله لميليسا وود اللي دحين انا بسوي الورك اوت حقتها اونلاين. كانت موديل ومن عمرها 15 سنه وهي بتسوي رياضه مع ترينرز، تسوي كل يوم ساعه كارديو وساعه سترينث، 2 رياضه في اليوم. واو. عشان تكون موديل. وطول الوقت يقولوا لها لازم تنحفي 6 أيام في الأسبوع تسوي رياضة 2 وبرضه يقولوا لها لازم تنحفي بس شوية، يعني لو تنحفي بس شوية. كان عندها ستريس، توتر مرة عالي، كان عندها حبوب في وشها، وكان عندها eating disorder، كان عندها ما أعرف إذا كان عندها مشكلة في الأكل. فيا إما تجوع نفسها أو كانت تاكل مرة كثير وتستفرغ، ما أعرف إيش نوع eating disorder حقها. وقالت إنه وصلت لمكان في حياتها أو في العلاج حقها إنه هي ما حتقدر تستمر في هذا المجال حق الشغل موديل، إن هي تكون عارضة وتكون متصالحة مع نفسها. فاختارت إن هي توقف هذا الشغل وإن هي تبدأ تعالج نفسها بأشياء تانية. فدخلت في health coaching و health wellness، وبدأت صارت درست يوغا وبيلاتيز، وصارت plant based، صارت تاكل بس vegan. وقالت استوعبت إنه أنا ما أحتاج أسوي رياضة 2 في اليوم إذا أنا باكل كده وكده، إذا أنا أسلوب حياتي كده، وإذا أنا مرتاحة أكتر، وإذا أنا أهدأ. وقالت فسألتها في المقابلة، قالت لها إيش تسوي دحين؟ قالت لها أنا في يومي، قالت لها أنا في أسبوعي أسوي رياضة 4 إلى 5 مرات لما أقدر. وقالت لها الرياضة حقتي من نص ساعة إلى 40 دقيقة بالكثير، وما أسوي كارديو. الرياضة حقتي كلها لو إمباكت. وقالت بالنسبة لي أنا هذا اللي مناسب لأسلوب حياتي، وما حستنى أحد تاني يفرض علي كيف لازم أعيش. وقالت البروجرامز اللي سويتها أونلاين بتقول لي ستات تانيين إنه يسمحوا لنفسهم إنه عادي لو أنت مشغولة تقدر تسوي وقت قليل، وعادي لو أنت جسمك بعد ما سواء بعد ما خلفتي أو باختيارك حاسة إنك ما تبغي تسوي كارديو، ترى تقدري ما تسوي كارديو، وتقدري بس تسوي لو إمباكت، إنه ما تسوي رياضة سريعة. لما قرأت هذا فجأة ارتحت وحسيت إنه مو بس أنا، وعرفت إنه هذا الحوار مرة مهم عشان الناس لازم تشوف إنه كيف كل واحدة فينا مختلفة، وعادي ما في شيء واحد مثالي ينطبق على الكل. أكيد لا. وإنه لما صرت أسوي الرياضة حقت ميليسا وود صرت أتحمس أبغى أسويها ومن قلب أسويها ما بتجوعي مرة مثلا. مو عشان ايوه مو عشانك بتغصبي نفسك لازم دحين مثلا I think كارديو مثلا انا بالنسبة لي كارديو يخليني مرة اجوع واكل بوعي. بنج الهاي انتنسيتي هذا بالنسبة لي makes me feel like more stressed مثلا. وفي احد تاني يحسسه انه ارتاح ويروق. فكل احد عنده it's all I think it all goes down to being very connected with your body. so صح والله مرة. طب خلينا that's a good point. فلو قلنا انه احنا نحتاج role models, not انه we're necessarily the role models, بس نحتاج نشوف احد يتكلم بطريقة مختلفة عن الموضوع. I'm interested to know ايش كيف علاقتك اليوم نسيبة مع الاكل، و how do you choose to move؟ يعني what's your routine من هذه الناحية اليوم يعني دي الفترة أو في حياتك اليوم؟ تعرفي طبعا إنه أنا أعمل intermittent fasting. قولي زيادة. علمتيني هو بس قولي زيادة. Okay, so basically أنا استوعبت إنه أنا الفطور بالنسبة لي أنا عمري ما صحيت وحسيت إنه أنا مرة جيعانة. كنتي بتاكلي عشان لازم. بس هذا برضو نوع من أنواع الأويرنس، إنه أنا خلاص عرفت إنه أنا ما أحب أكل في النهار. كنتي بس تاكلي كده. أيوة. ومثلا لما كان عندي دوام وكنت في مكتب كنت أجوع لما أشوف كل أحد بيأكل، which أنت كمان قلتي لي من فترة إنه مرة شيء طبيعي، لما بتشوفي أحد بيأكل حتجوعي. فكنت مثلا هذا شيء فطري. أيوة. كنت أحب وقت الغداء أتغدى. بس الصباح بدري I liked my coffee, I liked a cup of tea مع حليب يعني or just a black coffee at the moment, that's what I like to have. And then أكمل على سوائل. بدأت تسوي هذا الصيام متقطع. أيوة الصيام.
واعرف انه انا مره احب العشاء، وفي ناس تقول لك اذا بتضعفي ما تتعشي. هذه احدى في العشاء. ايوه شيلي العشاء. طب انا انت ما بتجوعي في الصباح وتستمتعي في العشاء، ايش تسوي؟ بالضبط. وبعدين جسمي ما هو محتاج لهذا الشيء. انا لو عايشه في بلد برد بركب الباص وبجري كل يوم من underground لunderground، بمشي a long walk، اكيد حجوع، اكيد حصحى جيعانه، يمكن ما اعرف I don't know. بس انا بس يقول لك انه breakfast is the main meal of the day. طب it's not the main meal of my day. اوكي. انا ما بصحى بركب السياره وبروح الجيم. صح. اوكي. ومتى تاكلي؟ على 3:30 4. اوكي. وفي الصباح تشربي اعشاب وشاي كذا؟ قهوه ما اول بس ما شيء، بتجوعي نفسك؟ مويه. يعني طبعا لما ابغى انحف الا طبعا بجوع نفسي وباكل 1 ميل ادي، احس انه يعني هذا اليوم اللي حضعف فيه. ايوه هذا اليوم اللي هو اليوم الممتاز اللي حضعف فيه الكم كيلو، حيكون شكلي كويس واحد حيقول لي انه انا ضعفت. بس ايش الروتين اللي تختاري او اللي يعني شوفي اختار انه مثلا في ايام I do have 2 meals because I like to balance. انا ما احب احرم نفسي. في ايام الايام العاديه هي انه انا اتغدى واتعشى. اوكي. وايش in terms of عشاء او غدا ايش اكل؟ عادي. انا كنت بسألك what in terms of movement. اوكي. هل في الاكل تحددي لنفسك كميه معينه وكذا؟ لا صراحه لا. اوكي. فتاكلي اللي تشتهي. احب اكل رز واحب اكل عيش واحب اكل فما تحرمي نفسك؟ لا. بس عملتهم وجبتين بدل بس 3. I'm very aware ايش اكل و I'm very aware connected مع جسمي. اذا I'm craving something اكله، يعني ما تحرمي نفسك. ايوه. وبرضو I think انه لما اشتغلت على نفسي في الموضوع ده in terms of therapy ولا in terms of work that I've done, it's not so bad لانه صرت aware. الوعي هو مرة يعني واعي. اوكي ما بقول لك انه انا ما بتجيني insecurity، عشان كده احنا بنعمل التوك ده. لا طبعا، عشان كده انا جايه حرجع على ورا شويه وحسألك الايام اللي تاكلي فيها بس وجبه واحده ايش احساسها؟ هل احساسها بعاقب نفسي؟ لا، لاني مثلا يكون اليوم اللي قبله مره ريحت اكلت كل شيء ويمكن زودتها شويه مثلا. تحسي نفسك بتوزني، ما تحسي كأنه عقاب؟ ايوه. ما بقول لك انه، بس مرات لما اكون مره متضايقه من شكلي واكون مره ابغى اضعف ويكون تاثير 100% شيء في السوشيال ميديا، مقارنه، احساس ب I'm not getting enough compliments that I look thin. طيب هل عادي الحين تقولي انه هذا it wasn't the healthiest thing؟ No it's not. ما بقول لك it is. برضو it's work in progress. طبعا I do. فالعادي حقك الريفريز غدا عشاء انك ما تفطري، تاخذي اعشاب وتشربي شاي وقهوه واشياء في الصباح، وبعدين اول ميل يكون على الساعه 3 فتتغدي تاكلي كل اللي نفسك فيه يعني بالتوازن. أيوة. وتتعشي بالضبط. فهذا العادي. في اوقات احيانا لما يجيك التوتر، فاحنا كلنا عندنا العادي وعندنا تحت الضغط ايش اسوي. أيوة. اوكي. فتحت الضغط الون ميل جوعي نفسك وتاكلي بس وجبه واحده في ذا اليوم. فهذا علاقتك بالنسبه للاكل. وانا شكرا على صراحتك صراحه. اكيد. كيف تحسي your current relationship مع الاكل، او يعني ايش الشيء اللي ايش علاقتك بالاكل at the moment؟ صراحة I think السنة هذه بالذات صرت أستوعب إيش جسمي بيحاول يقول لي من ناحية الأكل. يعني إيش بشتهي أتغير. أنا ما أسوي رجيم، كلمة رجيم تستفزني جدا. فبأكل وأحاول قدر الأمكان إني أكل بوعي. فلما أعرف تجيني فترات إني بشتهي أكلة معينة، أعرف إنه في مشاعر معينة linked to this أكلة. فأحاول مو بس أواسي نفسي بالأكل، أحاول أواسي نفسي بطرق غير الأكل. فما بس أبغى أطلع حرتي في الأكل. فإحنا عندنا this concept تربينا عليه في الأفلام، تشيك فليكس هذه اللي لما واحدة تتخانق مع صاحبها ولا comfort food هذه آيس كريم باسكن روبنز على طول بيتزا. فهذا كده حجج إنه عادي إنه هم سوا إحنا البنج ايتينج هذا. يعني أحس concept الحلا كان مثلا يوجولي بعد وجبة تاكلي تحلي شوية. أحس لو سمحنا لنفسنا نحلي شوية، وباي ذا واي هذا في علم الأيورفيدا وفي علم إنه لو أكلتي من كل النكهات بس a little bit، أنتي you're satisfying، بترضي شهوات جسمك.
بدل ما انت بس بتحلي مره واحده في الاسبوع مثلا، وحارمه نفسك طول الوقت. وحارمه نفسك طول الوقت. فاحنا بنتكلم بار يعني حتى بتكون شوكليت 80% دارك شوكليت كده، الجسم حياخد what it needs. فلما رجعت من نيبال كنت مره بشتهي كرفس سلري، وحسيت انه انه عجيب كيف الجسم بيطلب مننا اكله معينه او فيتامينز معينه ممكن ما تكون عندي اياها. حقيقي مو بس كنت بشتهي كرافس، يعني كنت بشتهي اشياء مره كثيره تانية محدده. بس كيف بأسمع لجسمي؟ فمثلا احيانا اكون بشتهي، انا ما اشتهي اشياء كثيره يعني سويتس الحلا كثير، بس لما اشتهي مثلا شيء معين مثلا زي العسل or strawberries or جام مربى، اعرف انه انا ما باكل كفايه من الشيء هذا يعني خلال الاسبوع، والجسم بيقول الارم، يعمل زي التنبيه. بس مع ده عندي اشياء صراحه يعني سلبيه اعملها، لما اكون مثلا متضايقه اطلع كمان حرتي في الاكل. فمثلا من الاشياء اللي هذا حنان تحت الضغط، تاكل اشياء حاره وفيها لازم يكون كرانش كده، تقرمش تشيبس منهم. يعني اقدر ناس ما تصدق تقول والله مستحيل، انا بدون مبالغه ما اكل الشيبس الصغير، الشيبس الكبير واخلصه كله، وعندي كميه شيء معار بعدها وجلد يعني دوامه كده زي الدائره تصير. مره اشتهي اجيب الشيء اشتهي، اجلد نفسي عشان اشتهي، انا بسمع لجسمي إيه؟ انا بسمع ايش الالارم تك تك فكده. فيعني من الاشياء مثلا هيثم بيكون بياكل حاجه يكون في عنده فرنش فرايز، ما اسمح لنفسي اكل منها واحده. طب احيانا قلت طب حنان لو اكلتي 4-5 عادي، ترى عادي، مو لازم اقعد انه يعني لو اكلتي 5 صدقين جسمك حيقول كفايه. انت ايش تعملي؟ قبل ما اقول عن نفسي it's interesting الاشياء الاكل اللي نروح له تحت الضغط، كل نوع اكل له معنى. فلما اكل شيبس، المشاعر اللي ورا اني احتاج اكل شيء يقرمش غضب. لما اكون ابغى قهوه احتاج شيء موتيفيشن يديني دافعيه. صح. لما احتاج شيء حلو، ابغى كذا شيء مره ابغى شيء حلو، احتاج حنيه ايوه وحب. هذا ايش انتي قررتي هذا الشيء؟ لا، هذه اشياء درستها. اوه واو. في من ضمن الكورس حقت ترانسبيرسونال كونسلنج. اوكي. في الكورس حق التشافي اللي درسته السنه الماضيه، لما تشتهي شيء فيه حليب او ايس كريم، انك انت مره محتاجه زي حنان يشبه حنان الام. الحليب، نفس الشيء الجبنه، نفس الشيء الزبده، الاشياء اللي هي الالبان ايوه so interesting. اللحوم طبعا لما يكون زايد عن حده، ولما يكون مره غريب عليكي. ايوه اللحوم من طبعك يعني. اللحوم تيجي بشيئين، واحد grounding، تحتاجي تحسي نفسك كده مستقرة، أو تحتاجي تحسي نفسك توتر فلوس، تكوني تبغي تاكلي لحمة عشان تحسي، لأنه مرة زمان كانت اللحمة بس للناس اللي بس عندهم مرتاحين ماديا، فلما يكون عندك توتر فلوس تشتهي لحمة. برضو مرة تانية يشبه التجذر أو إحساس الاستقرار. العيش حضن، لما تكوني كده مرة بس مشتهية عيش ومكرونة ونشويات، إنه تحتاجي حضن. على الكلام اللي بتقولينه، في الهند كنت في برضو تجربة، في التجربة هذه اللي سويناها كان في زي الريليس، تخلي. فبعد التجربة هذه كانت تجربة طويلة وكثير مشاعر وكثير بكاء وكثير أشياء تانية. بصراحة على قرب النهاية كنت بقول يلا حنان حتكافئي نفسك، حتاكلي أكل دحين مرة لذيذ مرة، وعدت كل الأشياء اللي باكلها بعد التجربة هذه الكبيرة. فأول ما خلص طل في المعلم وقال لي إيش حتسوي دحين؟ قلت له حروح آكل بردة الفعل هذه. فطل فيا وقال لي كده بأسلوب مرة قال لي حنان أفضل اليوم ما تاكلي. فقلت إيش قصدك ما آكل؟ وهو أكثر إنسان يشجع الأكل، وأكل مرة يحب الأكل ومرة الأكل اتزان، بس لأنه عارف من طريقة جسمي، من طريقة الانفعال حقتي، إنه كنت حطلع حرتي في الأكل، تهرب من المشاعر، وأهرب من المشاعر، المساحة اللي أنا كونتها. فمع التخلي أنت كونتي مساحة هائلة، المساحة هذه الهائلة حعبيها بإيش؟ بأكل
وحيعبي نفس يعني كأني I'm eating باكل مشاعري I'm eating my emotions. فلو قال لي حنان اشربي مثلا حاجه warm، حاجه تدفيكي، حاجه تحضنك من جوا، بدل لان انا كنت عارفه حنزل اكل، كنت حاكل اطلع النان والاشياء اللي كده المرق هداك وفلفل الكومفورتينج فقال لي حنان طبعا يعني عادي انه نسوي هذا في اوقات تانية، بس في هذه التجربه كنت تحتاجي انك تبقي مع مشاعرك، لانه هو عارف في ايموشن في ايوه انه هذا المساحه حتعبيها بايش؟ حتعبيها حتى تكوني تكتبي، ممكن في كمان بكره يبغى يطلع، ولا حتهربي من المشاعر هذه. فبس في قصه نور ما اعرف ايش حيقول اني بحكيها اون كاميرا. صار موقف ونور مره عصب، وبعدين كلمني وهو معصب بالتليفون، وقلت له ترى هذا التعصيب ما هو بس حق هذا الموقف على فكره، يعني في شيء تاني بيستفزك. قال لي طيب، بعدين كلمني بالتليفون قال لي ابغى برجر دحين. قلت له طيب كل البرجر، بس قبل ما يوصلك شوف من فين جاي هذا الإحساس. وحقيقي يعني جلس مع الإحساس وفهم مصدره، ويعني يمكن في ذاك اليوم هو أكل البرجر، مو إنه ما أكل، بس سمح لنفسه يفهم. أيوه. فمدرستي سانتا غونزاليس كانت دائما تقول حط الأكل وحس الإحساس، يعني حط الأكل مؤقتا، سيب الأكل وحس الإحساس. feel the emotions. أنت ذاك اليوم إيش سويتي؟ أكلتي في الأخير؟ لا، شربت حليب التومريك ميلك. يس. جولدن ميلك. وحقيقي جاني إحساس اكتفاء، شبع. ما حسيت إنك عاقبتي نفسك أبدا. ونمت نوم فيها عسل. حلو. ونمت نومة مرة مريحة، لأنه كنت عارفة يعني كمان إحنا لما ناكل أكل كده أنا مرة أحب العشاء، بس في مرات بعد الإكسبيرينسز هذه التجارب تاكلي والبنج، إيش بنج بالعربي؟ إنه تزودي إلا لما تحسي نفسك بعدين ما تقدر تنامي، لأنه جسمك كمان شغال digesting it's awake it's alert شغال. I'm مرة مبسوطة إني سمعت كلام، مع رغم إني حزنت على نفسي وقتها، دخلت في كده الضحية اللي كمان بعد البكا كله ما حآكل، بس أنا فهمت النية فين كانت، إيش نيتي من الأكشن هذا. ومرة حلو هو ما منعك، قال لك اقتراح وإنه أنت حرة. لو منعك يمكن كنت حتاكلي، لأنه لو ما شافني قلت حروح أكل كذا وحسوي، يعني شاف هذا الانفعال، لو قلت له حآكل لأنه كنت طبيعية ما كان قال لي كذا. حكمة. علاقتي مع الأكل، كنت دائما آكل عادي، حسب إنه أكلي عادي، وتأنيب الضمير يجي مع الأكل. وواحدة من الأشياء اللي انتبهت لها، ويوم رفعت سماعة لأختي وكلمتها قلت لها هل أنت عندك نفس الإحساس؟ لما بطني مليانة حتى لو أكلت أكل صحي يجيني تأنيب ضمير. بس لو بطني مليانة تأنيب ضمير. فانتبهت لهذا الشيء، فكنت دائما أحسب إنه أكلي عادي، وكنت مرة عافر في الرياضة عشان يعني أوصل، أبغى أقول أكون في مكان مريح لي، ما أبغى أقول مثالي بس مكان مريح لي. إلين وأنا كنت مشهورة، إلين دحين مشهورة بالفطور حق بيتي، فكنت أعزم نسيبة وأقول لها تعالي فطور، أسوي لك فطور، وكنت تقول لي كل مرة تقول لي أنا ما أفطر، وأتضايق وأقول لها طب بس اليوم أفطري، خربي بس اليوم، وهي تقول لي يعني مو عشانك، يعني أنا ما أكل، ما أشتهي في الصباح. المهم مرة على مرة في يوم جلسنا تكلمنا أنا ونسيبة، وقالت لي أنا بسوي شيء اسمه صيام متقطع intermittent fasting وضابط لي، فقلت أبغى أجرب أسوي intermittent fasting كتجربة. فجربت في لمدة أسبوع. في أول يومين جوعت في الصباح، فرفرت، مع إنه أنا كنت أفطر وأنا ماني جيعانة زي ما أنت كنت قلتي، بس ما عمري سألت نفسي، ما عمري استوعبت إنه هل أنا باكل وأنا ماني جيعانة ولا حقيقي مشتهي الأكل، ولا خلاص أحد حط قدامي أكل حاكل. وفكرة الفطور أهم وجبة في اليوم، وهذه كانت شغالة في بالي. المهم فأول يومين جوعت لأنه جسمي كان متعود إنه يأكل في ذا الوقت. بعدين نسيبة قالت لي ترى هو أول 3 أيام ممكن تجوعي، بعدين حتلاقي إيش الحقيقي حقك، وممكن بطنك تفرز أسيد زيادة. أيوة because it's used to digesting فهذا at العادي. that time. فهذا العادي حقه. you could get like you could feel really weird. فأول يومين أو 3 أيام كنت حاسة نفسي متضايقة، وقلت بس حجربها أسبوع وأشوف. رابع يوم ما جوعت أصلاً في الصباح، وأنا مرة أستمتع بأكل الفطور، فصرت أكل الفطور الساعة 1. أي أحلى شيء. وصرت اليوم اللي بعده بعدين خلص الأسبوع قلت دحين تقدري تفطري في الصباح. صحيت الصباح ماني مشتهية أفطر، وفجأة انتبهت إنه أحياناً نحتاج نعمل ريست
او الديتوكس من اي نوع، يعني اعاده برمجه، جوال، اكل، عشان اعيد برمجه جسمي واكتشف انا ايش احب، مو بس ايش متعوده، ايش بقلد مع او القطيع، ايش كل الناس بتعمل عشان انا كده لازم اعمل كده. ففجاه انتبهت انه انا حقيقي فعليا ما اجوع قبل الساعه 12 واحدة، واحب اكل فطور في ذاك الوقت، وبعدين حاكل وجبه تانية تكون غدا عشاء في بعد نهايه العصر، وكثير ايام ما اتعشى او اتعشى مره شيء خفيف. فهذا اثروا علي اول شيء طبعا مزاجي، كلاريتي في الصباح، وضوح، اقدر انجز، تامل في الصباح مره يكون رائع طبعا، ما تامل في الصباح احلى رايق شيء طبعا من غير على اكل، بطن فاضي. استمتع بالرياضه اكثر لما اسويها وانا ماني اكله. وفجاه لقيت انه وزني استقر اكثر بكثير لما صرت ما بفطر في الصباح، وصرت مو مره لازم اعتمد على الرياضه ايش هي حتسوي او ما تسوي. يعني اسوي الصيام المتقطع اليوم دحين، لو يوم معزومه على الفطور مثلا مرتين في الشهر او في شيء عادي ممكن اكل، بس اغلب الايام ما افطر قبل الساعه 12 واحدة، واكل اي شيء ابغاه، يعني ما ادقق لنفسي في الكميات ابدا ابدا. لو حليت مره كثير بالذات في الليل يجيني شويه انيب ضمير ونكد، يعني مرة مرتاحة ومرة أحب إنه ما أدقق لنفسي في أشياء. بس إيش نوف تحت الضغط أجوع نفسي وقت مرة كتير ممكن ما أكل، ومو من باب إنه أبغى أنحف، يعني ما بكون بفكر فيها إنه أبغى أنحف، الإحساس حقها كأنه حقيقي عقاب، ما له دخل بالنحف، بس كأنه عقاب إنه أكلتي كذا مرة تقيل اليوم، حنطول بدل ما حنفطر الساعة 1 حتاكل الساعة 4 وانتبه له. فدحين صرت من الأشياء اللي أسويها دحين إنه لما يجيني ده الصوت أقول حشرب عصير، أو يعني حاخد سموذي، عشان ما أبغى هذا الدايناميك أو هذا التعامل يكون بيني وبين نفسي، إنه فكرة العقاب اشتهيتي وأكلتي خلص عادي، بس فكرة العقاب. إيش تسوي في الموفمنتس، يعني في الرياضة أو تتحركي؟ سويت أشياء مختلفة كتير من أول، يعني سويت رياضة مع ترينرز، سويت رياضة لحالي، سويت أشياء مختلفة، ودحين دوبي وصلت لنوع الرياضة اللي أنا مرة يريحني. أحب أسوي رياضة في البيت، عندي الدافعية الداخلية من جوا، فاشتركت في أونلاين بروجرام مع ميليسا وود، وأحيانا كل فترة والتانية أسوي ورك أوت حق مدربة اسمها تريسي أندرسون، مرة قوي الورك أوت حقها ومرة شديد، فكل فترة والتانية أسويه، ما أقدر أسويه دائما. وحسيت إنه في الرياضة هذه اللي أسويها 20 إلى 40 دقيقة في اليوم أقدر أسوي 6 مرات في الأسبوع وأنا مرتاحة. بحاول أنتبه لما أطول في المراية إنه مو لازم أبدأ النظرة بتقييم، إني أطالع في جسمي على طول يجي التقييم، على طول أقول شكرا إنك اليوم كنت قوي كفاية وسوينا الرياضة مع بعض، أنا أحبك. فهذا أنا اليوم فين مع الرياضة. فطبعا في صوت دائما شغال، تحتاج تسوي أقوى، تحتاج تسوي أكتر، بس الأغلب المستقر إنه أنا بسوي الرياضة هذه اللي هي بيلاتيز، بين البيلاتيز واليوغا. أيوه. أنتي إيش تسوي؟ أنا مرة أحب الرياضة عامة. الكارديو، لما نقول كارديو أحس لما يكون شيء كده اللي يحتاج اللي قلت الرياضة السريعة اللي تتطلب إنه قلبك يكون يدق to a certain، لازم يكون يوصل الهارت ريت لرقم معين. أنا يعني دائما أقول الجري بالنسبة لي من أصعب الأشياء، وما أحب أجري، بس أحب النطنطة عامة. أيوة أستمتع يعني من الأشياء أنا أحس لي فيها كثير ريليس بعدها، غير اليوغا طبعا أمارس اليوغا بشكل يعني هذا جزء من حياتي، بس الرياضة أنا اليوغا كثير ناس يحسبوا اليوغا رياضة، أنا اليوغا بالنسبة لي أبدا ما هي رياضة، فهذا موضوع آخر. يعني اليوغيز ما يحبوا هذا إنه تعمل ما هي اليوغا ما هي رياضة. يعني يقتلني لما أحد يقول لي كم سعرة حرارية حنحرق في الكلاس، I'm like لا ولا شيء ما أعرف، لا أبدا ما هي كذا. هل أحيانا نعرق وننقط عرق في الكلاس؟ أيوه، بس ما هو بنية إنه حنحرق سعرات حرارية. بس الرياضة أحب الأشياء اللي لأني إنسانة منافسة،
احب بس ما في تنافس في اليوغا، ما عندي تنافس في مجالات. فاحس الحته اللي اسمح لنفسي اكون فيها كده مع نفسي هي في الرياضه، بس مو مع غيري. يعني كنت الاحظ، كنت اقول لك هذا الكلام اول، ما اعرف اذا تفتكري لما كنت استخدم الرياضه كهروب. فمثلا الواقع مو عاجبني، هروح النادي واطلع هذا اكشلي ما اطلع، بأهرب زي الأكل. استخدمت الرياضة زي الأكل، بنج في الأكل هذا اللي بدون وعي، نفس الشيء رياضة بدون وعي. وهنا صارت الانجريز، عندي إصابات كتف غير وأشياء. وبلاحظت إنه ما قدرت أسوي رياضة، إنه جسمي عمل شت داون، قال لي خلاص ما دام انت بتعاقبيني انا اوريكي. واكره الالفاظ هذه اللي يقولوها لي let's kill our legs today، نقتل رجولنا اليوم. انا لما اكون في كلاسات زي كده امشي منها، ما اقدر، لاني انا ما ابغى اقتل رجولي. احنا ما احنا في معركه، ماني في معركه، ما ابغى I don't want to kill my legs. ولا ابغى، بالعكس ابغى to nourish my legs. ويعني ما هو مسألة ما أبغى رياضة مع جسمك، مو على جسمك، مو على جسمي. ما بخانق جسمي. ولما الترم هذا لين ما الكلمة اللي يقول 3 fails، لين ما العضلة تفشل وتسوي تكرر الحركة لين ما تفشل العضلة. فطول فيه I'm like لا، ما هحط وزن زليون، لا ما أبغى أسوي الرياضة عشان أبغى أطلع من نطاق راحتي شوية، وأبغى أصير I want to feel strong in my body. أبغى أحس إني أقدر أحمي نفسي. بس يعني لما أتسلق جبل أبغى أتسلق جبل وما أحس إني بعمل مرة نفسي. هذا اللي ما أبغى. فتبغي تكوني قوية. أبغى أكون قوية لما أشيل شنطة، لما أقدر، أبغى هذا الإحساس. تحسي بقوتك، your physical strength. أيوة، أنت زي ما قلت الجمباز، أنا وأنا صغيرة كنت أعمل كاراتيه وتايكواندو وهذه الأشياء. I loved it as a kid، وكنت مرة شاطرة فيها. بس again حتى لما كنا في التنافس ما قدرت أضرب غيري، فطلعوني من الرياضة عشان I couldn't hit غيري. كنت أخذها يومي من يومها. أيوة بالضبط. فمرة related معك على حكاية الجمباز. أنت إيش تسوي؟ أنا أحب أكتر إني ما أروح شيء وأقول إنه أنا دحين عندي كلاس ساعة. غير اليوغا طبعاً، هذا شيء تاني تماماً. أسوي يوغا مرة أحب اليوغا. بس صراحة يعني عندي اعتراف إنه أنا عمري ما أعمل يوغا لوحدي، which is a very يعني it's a thing that you should practice on your own. زي الصلاة. ما أعرف مين قال؟ مفروض لا. يوغا teacher إيش رأيك؟ ما أحس، لا أحس بالعكس الcollective energy كمان. I love the collective energy. يعني I love doing it with a led class. حلو إنه نشيك مع بعض. هل هذا عادي؟ هل أنا بس لوحدي؟ I think أشتانج يعني النوع اللي أنا أسويه I think they have to do it alone or they should be doing it. يمارسوها لحالهم. أيوة. يكون زي طقس لحاله. أيوة. فبس أنا بطنش أسوي كلاسات يوغا. سوي اليوغا بطريقة نسيب. أحب 3-4 مرات بالضبط على الأقل كده في الأسبوع. وأحب أعمل أكتيف. تسوي يوغا. أيوة. حتى في حملك كنت بتسوي يوغا. الشهر التاسع هيد ستاند كنت بتسوي. أيوة. كنت مرة حسب إلهام. Thank you. كان أحلى شيء بالنسبة لي. I used to look forward to it. وكنت أحس إنه كده حيساعدني في الولادة. أنا كنت مرة أحب أسوي رياضة، أروح الجيم وأعمل كيك بوكسينج، كنت أعمل كارديو، ويت ترينينج، لما طلع الكروسفيت دخلت في كل الأشياء. but I think with yoga it's not a workout, it's more work in. لقيت نفسي وما صرت أشوف إنه هو رياضة، بس صرت أشوف إنه هو زي هدية لجسمي. الله مرة حلو. واو مرة حلو. مرة يعجبني لما حتى تكوني مسافرة تلاقي استوديو. مرة رحنا مع بعض بالضبط في لندن. and it was a short class لأنه كان in the middle of the city. it was in كده الناس جاية من شغلها تيجي تسوي يوغا وترجع الدوام. أيوة. وأنا ونوف خرجنا تمشينا عنا شوبينج بعدها. مرة حلو. it was so nice. شربنا سموذيز كان كده. وأحب أسوي أشياء active. يعني أبغى لما قلتي على الجبل يعني I really want to get into that more. إنك بتدي يعني لما عملت كلاس الجمباز كان برضو هدية لنفسي إنه أنا لسه أقدر أسوي الأشياء، أرجع جسمي وأذكره إنه أنت برضو حلو، مو لازم تكون ضعيف، مو لازم تكون بشكل معين. أنت قوية، تقدري تسوي هذا الشيء بجسمك instead of العكس. أنت ما تقدري، أنت ماني قادرة تضعفي، أنت ماني قادرة توصلي للوزن اللي شكلك
زي ما كنتي من سنة قبل. I don't know. لما نكون معلقين في هذاك الشكل اللي ما أعرف هو نبغى نكون لسه ما 25. مرة يضحك إنه لما طب أنت كيف كنتي في هذاك الوقت؟ كيف كان إحساسك؟ كيف كان إحساسك؟ طلعت صور إنه كان جسمي مرة حلو في هذا الوقت، بس أنا في ذاك الوقت كنت بقول إنه أنا نفسي أضعف أكثر. طب متى هي ما حتخلص. هعيش كل حياتي، حصير عمري 70 سنة بقول طول حياتي ما كنت راضي بجسمي. طول حياتي كل مرة حترجعي تشوفي صور قديمة حتقولي، بعدين ترجعي تكوني أنت في وقتها تقولي يا ريت أنا كنت شكلي وكنت مبسوطة. يا ريت انبسطت. بالضبط كنت مبسوطة. طب الحمد لله. حلو مرة اللي دوبك قلتي على موضوع الجيمناستكس، فهذا واحدة من الأشياء اللي أنت تسويها اليوم to combat هذا عشان تتعاملي مع هذا يعني it was like reverse psychology مع جسمي. فإيش خلينا نتكلم إيش الأشياء اللي إحنا اليوم، لأنه إحنا لين اليوم حتى بعد كل الشغل اللي نسويه على نفسنا يجينا توتر من الجسم. يعني عشان قبل ما نبدأ جلسة التصوير هذه مليون صورة ومليون نتأكد وجلستي مضبوطة، وهل أنا غاطسة في الكنبة، وهل شكلي تخين من هذه الزاوية، أيوة هل شكلي تخين من هذه الزاوية، هل هذه ناحية. يعني طبيعي إنه نحن نفكر في هذه الأشياء بس ما نبغاها تصير هوس. فإيش الأشياء اللي إحنا اليوم بنسويها عشان يخرجنا من حفرة أنا ماني نحيفة كفاية؟ فواحد اللي أنت قلتيه إنك سويتي كلاس جيمناستكس، كلاس جمباز عشان تذكري جسمك هو شاطر في إيش وتستمتعي هو كويس في إيش. حنان إيش تسوي؟ أنا كانت الأكبر كف لي ما قد قلت الكلام ده I think بصوت عالي. جبت جورنال زي الدفتر وهذا بدأ معايا في 2017. كم مرة في اليوم أفكر فيها في جسمي. وما كنت أسوي شيء كتير، بس حطيت خط just خط كده. ويعني بدون مبالغة يعني كانت أكثر من 200 مرة في اليوم. يا الله حنان. واللي يشوفها يقول يعني أكيد حنان مرة واثقة من جسمها، يعني 200 خط في هذا الموضوع. 200 خط أيوة ما يجي على باله. بعدين لما تاني كف ليا اللي حسيت 200 مرة بفكر في جسمي في اليوم، ترى في مرات كانوا أكتر. فيكون أول ثوت أفكر فيه يعني وأنا في الحمام بفرش أسناني، هو هذا ده أول مرة. أيوه. بعدين تاني شيء لما كنت في واحدة من الكورسات حقتي اللي بسويها في الهند، واحدة كانت بتاخذني على جنب وتكلمني تقول لي حنان ترى أنتي عندك فود حرمان، بتحرمي نفسك. يعني صرت مرة ديفنسيف، يعني أبغى أكلها، إنه إيش قصدك؟ يعني لا ما عندي. وحسيت لا إنه هذا طبعا تريجر يعني أكيد إلا عندي، لأنه مثلا كانوا شيء مرة سخيف أفوكادو، ما بأكل أفوكادو كاملة، بقسمها من النص طيب وبشاركها I can't eat the avocado. يعني ردة فعلي مرة حادة. فلما هم شافوا إنه ترى حنان ترى you can eat the avocado إيش بك؟ فأنا لا، اللي أتبرمجت فيه إنه لا تاكلي أفوكادو كامل لحالها. شوف مخنا شوي أسهل على أحد تاني يشوفها من برا، هي ما انتبهت. فلما صرت أحط نفسي في الأمر الواقع إنه حنان this is not okay إنك أنت 200 مرة في اليوم بتهوسي في جسمك. والله يعني بس I'm sure إذا تسألي زي ما قلتي 97% ناس كثير عندهم نفس الشيء، مرة كثير. كل ما تعدي بمراية وكل قعدة وكل عشاء وكل غداء وكل جمعة وكل هذا هو التوبيك للأسف. وهو عشان كده مرة صعب إنك تطلعي من بس ما هو مستحيل بس it's a constant reminder إنك لازم. عشان كده إحنا كمان لما فإيش سويت؟ اللي سويته دحين من الأشياء اللي أسمح لما أوقف في المراية، إذا حعاقب نفسي يعني لو حاسة جلادي بيطلع ما حوقف قدام المراية. لو حاسة جلادي بيطلع، الحقيقة إحنا ما أعرف إذا قلناها ولا لا وراح، بس الجذر الألم ده اللي عندنا على جسمنا ما هو بس الجسم، بيطلع أشياء تانية وبنطلع العقاب بيطلع في الجسم. ماني مقبولة، ما يحبوني. فأنا بالنسبة لي أنا معناه أنا عندي شفاء، لازم في تشافي لازم نسويه. وتشافي أعرف حيصير إلى لما إن شاء الله بعد عمر طويل حنشتغل على نفسنا. بس أنا واعية كفاية الآن، قلت لكم حتى صرت أراقب حنان من فوق. لما يطلع الجلاد ده، إيش يبغى الجلاد ده يقول لي؟ ما هو بس جسمي، في شيء تاني بيقول لي صح. وأطلع ورقة وقلم، أكتب، أرفع السماعة. مرة مهم نشارك اللي إحنا دحين بنسويه، إننا بنشارك. وأتأكد إنه لما أكون مع غيري ما صرت أول شيء أقوله
ضعفانة ضعفانة او عن نفسك او عن نفسي او كومنتس على الابييرنس. على هذا appearance شيء general. تاني شفته مرة، أحد كان بيقول إنه ضحكتك مثلا تلهم الانرجي حقك مرة حلو، كلامك مرة يعني شيء ما هو عن مو لازم يكون فيزيكال لما جسدي. تمدحي احد إنه ايوه، او ما يكون شيء له دعوة بالاشياء السطحية. ما صح أعرف. صح. او بالاشياء اللي ما تقدرين تتحكمي فيها، ايوه مو بيدك. صح. يعني واحد من الاشياء اللي صرت اسويها دحين انه لما اطول في المرايه وتبدا افكار الحكم، اوقف هذه الافكار، اقاطعها واقول اسئله. نوف، هل بتاكلي بتوازن؟ ايوه. هل بتسوي الصيام المتقطع حقك اللي كويس لجسمك ومريح لك؟ ايوه. هل بتسوي الرياضه حقتك المتوازنه 4 إلى 5 مرات في الاسبوع؟ ايوه. خلاص، عملت اللي عليكي، وهذا هو وهذا المهم. وصرت حقيقي ضبط معايا انه اقاطع الفكره الفكره حقت الحكم. ايوه تقولي انا تاكلت. ايوه انا انه اول ما تيجي فكأنه صار عندي بيس لاين لايش بالنسبه لي مناسب. يعني هذا اللايف ستايل اللي انا قررته بتسوي ايوه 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 اوكي تمام. ولو كان لا مو كل الاشياء بسويها، اوكي سامحي نفسك وتقدري تاخذي قرار جديد بكره. شيء ثاني اتفقت عليه مع اختي، احنا متفقين، وصلنا المكان متفقين انه احيانا زي اللي صار بيني وبينك في الصوره، التخن يكون في مخك. ايوه اتفقنا انا وندى انه التخن احيانا في مخك، غالبا في مخك، لكن ما حد فينا يبغى يخرج مبهدل قدام الناس. فصرنا نسوي لبعض شيء انه لما نحس انه هذا اللبس متخني وماني متاكده اذا انا حقيقي شكلي زي البرميل ولا لا، ابعث لها هل هذا اللبس ضابط؟ هل شكلي حلو باللبس؟ مو هل انا تخينه، بس هل هذا اللبس ضابط؟ هل شكله حلو؟ وهي تقول لي ايوه او لا. انه احيانا جوليا كامل تتكلم عن شيء اسمه the believing mirror، احد يكون مرايه الصدق حقتي. فمثلا تبعث لي صورتها وتقول لي مره حاسه نفسي شكلي فيل، اقول لها شكلك مره حلو، والاحساس انك انت تخينه ترى هذا بس في بالك. وتصدقني لانه انا ممكن اقول لها انه ترى مو مره ضابط الفستان، او جربي تلبس شيء ثاني، مو معناته. وهذا مرة شيء مهم كمان. كيف؟ موضوع اللبس، موضوع انه يعني يو ادابت مع شكلك 1,000,000%. يعني انا جلست كم سنه ما البس بنطلون مثلا، جلست ممكن 3 سنين ما البس بنطلون لانه ما لقيت بنطلون فلاترينج يعني يحلي شكل جسمي، الين ما جات موضه البنطلونات اللي وسطها عالي ضبط علي وصرت البس هذا احلى شيء في العالم، احلى اختراع. وصرت احسه متناسب مع شكل جسمي وصرت البس بنطلون. لكن قبلها ما كنت حتى زعلانه، البس فساتين والبس سنانير وشكلي مره حلو. فانه كمان انه اتعلم البس لجسمي هذا الشيء مره ساعدني. كمان فكره the believing mirror، واحنا ده لبعض. وخلينا نغير السؤال من هل انا تخنانه كيف شكل اللبس، كيف ده شكله علي، كيف ده اللبس علي. مرة ما هي مسألة وزن، صح. ولو وقفنا تخيلوا عالم ما يقول لك 24 ساعة لما تنحف. يعني زي ما قلتي نرجع للبداية، لما كنت أسمع نحفانة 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 نحفانة، طبعا في شيء بيتغذى هنا. انت بتغذي شيء. نبدا بنفسنا، يلا الان نتفق انه ما عاد حنقول لاحد نحفت او تخنت. ما ابغى اقول لاحد نحفان. او انا الصوره لما احد يعمل لك لايك it's the same I think it's the same hormone كده ينفرز في المخ. أيوه. الفرحه. what can we do about الدحين؟ انا عن نفسي دحين في دي اللحظه قررت انه ما ابغى اقول لاحد انه نحفان او تخنان. ايوه ما ابغى. اذا احنا ما حنبدا يعني مين حيبدا؟ you know what I mean. فهذا شيء واحد نقدر احنا نسويه. يعني ممكن لو أحد دخل ومثلا مرة عجبك شكلها، مثلا حبيت فستانك your energy طاقتك مرة حلوة اليوم، انبسطت إنه شفتك، شكلك مرة حلو، بس مو ضروري إنه أنت شكلك مرة حلو عشان أنت ضعفانة. من غير تقييم. كذا أحد ممكن يقول لك طب بس إنه عادة الواحد يكون شكله أحلى لما يكون ضعفان بالنسبة لهم. في عالمهم. صح. في عالمهم. موضوع الايديال ويت مو نسيسيرلي انه انا اعرف وزني مثلا ممتاز هو 60. انا ما بقيس وزني، احنا الثلاثه ما بنقيس وزننا مثلا دحين. لا فخلاص انه هو ده زي ما انت قلتي. بس مره عجبني انه تسالي نفسك، كل واحد يلاقي لنفسه الاشياء اللي تناسبه او شكله هو مرتاح فيها، whether working out او following a schedule معين لجسمك. ايش نوع الرياضة اللي تريحك؟ الأكل، أعرف نفسي، كله it's all at the end of the day a matter of awareness. إنه أنتي فين في حياتك، what الانتيك حقك in terms of food, in terms of
يعني رياضة physical activity if that's balanced your body is balanced. وما في one size fits all. واحد مقاس للكل. كل الناس لازم يصيروا فيجن، كل الناس لازم يسووا رياضة ساعة في اليوم، كل الناس. في ناس ما تقدر تسوي intermittent fasting مثلا. في ناس تحب الفطور. ايوه تقول لي انا ما تصحى مرة جيعانة. أيوة. في ناس تختار انها ما تتعشى. فتعرفي ايش، ممكن نجرب اشياء مختلفة. اجرب انه ما اتعشى اسبوع، اجرب انه ما افطر اسبوع، اجرب اشياء مختلفة عشان الاقي ايش الحقيقي حقي. انت ما شاء الله you're so good with that. ايوه احس 40 day journeys حقتي. لا يعني تحبي تجربي اشياء عشان تعرفي. انا ما نعرف. خلاص انا مثلا عرفت انه انا ما احب الفطور فعلى طول عملت ومسكت فيه كده. بس خلاص اذا مرتاحه ليه لازم تغيري، بس انه ممكن تجربي شيء ثاني. انت قصدي يعني مثلا رحتي دحين جمباز، من زمان ما رحتي، تبي تشوفي كيف احساسك، يمكن استمتعتي، يمكن تقرري تسوي ثاني. ان شاء الله. فايش new experiences I think always trying something new, always استعملي working. جسمك باشياء مختلفه. hiking, climbing. يعني احس ان شاء الله حروح مع حنان. ايه ان شاء الله. I would love that. احنا كلنا احس لما نبدا يعني هذا الكلام بيطلع بس كده الان معايا من قلبي، انه احس لما نبدا نكون حقيقي مساحه حقيقيه لنفسنا في يومنا، يطلع احس الريبل افكت حقه حيكون حقيقي. يعني حكون حقيقيه اكثر في مشاعري، حكون حقيقيه اكثر في اكلي. بس لما ابدا اكون هذه المساحه الحقيقيه حاضره، البريزنس، لما اكون في presence أو في حضور وبتسمعي لجسمك وما أنتي مشاعترة، لما أعمل معي صفحات الصباح، لما أعمل معي يوغا أو معي مديتيشن، لما أعمل، لو أنا في جسمي في وعي بقية الأشياء حتبدأ تسهل معي. بس لو أنا صاحية مشاعترة وبأعطي كل أحد غيري قبل ما بعطي نفسي، حيطلع في أكلي وفي جسمي وفي مودي في كل شيء. فأحس يعني أنا بتكلم عن نفسي الآن إنه النية حقتي في الكلام ده إنه أبغى أطلع من ستيغمة اليوغا إنه أنا المفروض أكون نحيفة دائما. أبغى أطلع من ستيغمة إنه لازم أكون بشكل معين، أو إذا ماني في شكل معين هذا أنا ماني healthy anymore. وأبغى أكون ما أبغى أحد يعلق لي على جسمي anymore، وأنا ما أعلق على جسم غيري بعد كده. ومرة شكراً إنه إحنا سوينا هذا الشيء يعني أنا مرة يشرفني أكون معكم وبتكلم. أنتم مرة إلهام. حلو لك أنهيتي بنية. خلي كل واحد فينا يقول نية. إيش نيتك؟ يعني أنا نيتي إنه أعيد تعريف إيش العادي حقي، وما أخلي العادي حق الناس أو حق أحد كتب في مقال أو أحد كيف شكله يكون هو العادي حقي. إنه أرجع للمكان المحايد وأقرر منه إيش صح لنوف وإيش مناسب لنوف وإيش الوزن الحقيقي حق نوف وأسلوب الحياة حق نوف. ومن هذا يعني نيتي إنه ألهم ناس ثانيين إنه هم يسووا الأسلوب الحياة اللي هم مريح بالنسبة لهم، وما يلتزموا بكيف أي أحد تاني بيسوي. فيمكن الجلسة هذه نيتنا منها إنه ما في صح وغلط، كلنا مرة نشبه بعض أكثر مما نختلف بكتير. صح. نسيبه. صراحة نيتي هي كانت إنه أكثر وعي على الموضوع، إنه كلنا عندنا نفس 97% عندنا المشكلة هذه. we're struggling with it. حتى الناس اللي aware، حتى الناس اللي بتشتغل على نفسها برضو بتتعب في هذا الموضوع. فأنا أبغى أساعد أحد بس اليوم أو بكرة وبعده إنه يلاقي إيش الوسط عنده، إيش اللي يحسسه يعني بحقيقي هو إيش يناسبه، وأغير الستيغما حقت موضوع أنت شكلك أحلى وأنت ضعيفة. بس مو بس كبير مرة. مو لازم يكون عندنا 6 باك عشان نكون أقوى. ترى إحنا مرة أقوى بدون ما العضلات هذه البارزة تكون بارزة. يعني قد إيش my core، يعني I really believe our cores are so strong من الداخل. مو لازم العضلة تكون مرسومة من برا رسم عشان أكون أنا مرة قوية. يعني أحس إنه هذه جلسة كده من القلب للقلب، وبينت قديش إحنا نشبه بعض أكثر مما نختلف. يعني مرة أقدر إنه يعني سويته ده الوقت
وسوينا دي المساحة وجلسنا وسوينا ده مع بعض. يعني أقدر نسيبة وحنان ونفسي حقيقي ثانك يو. إنه سوينا انا ده. مره قدرنا احنا كمان. ويعني اللي جاي دحين وباقي على الشخص اللي بيتفرج سواء انت ولا انت، انه قديش زي ما قالت حنان بتفكر في جسمك في اليوم، وعي زي ما قالت نسيبة بايش بيصير جوا في عقلي، بدل ما هذا شغال كأنه في الخلفية وراء الكواليس وماني منتبهت له. ايش انا بسوي كل يوم، ايش بسوي تحت الضغط، هل اكل كثير، هل اجوع نفسي، ايش المشاعر المستخبية وراء الاكل اللي باكله، ايش الشيء اللي اروح له لما اكون مرة متوترة او بحاول أهرب من دي المشاعر، وإيش أساليب الحياة المختلفة اللي أبغى أجربها عشان ألاقي إيش منها حقيقي متوائم معايا، وأسمع أول شيء من جسمي إيش بيقول لي. هل هذا الأكل هو ده الأكل اللي أبغى أكله؟ هل أحتاج أنام زيادة؟ هل هذه هي الرياضة اللي تنعشني وتحسسني إنه كل خلية في جسمي حية ولا لا؟ والعادي يكون هو العادي حقك، مو العادي حق أي أحد تاني. نورتوني ونشوفكم بألف ألف